المجموعة بتدخل النفق التاني، واللي بيلاقوا الأتوبيس بتاعهم واقف برضه في نفس المكان، لكن لما بيتأكدوا إن النفق هو بس في زمن مختلف. المجموعة بسرعة بتدخل الأتوبيس اللي دلوقتي بقى ملفوف بأسلاك شيكة. بيدوروا على الأكل، بيلاقوا كرتونة بسكوت. وهنا السواق توني بيبقى عدواني وجشع جدا. بيلاقي مسدس في الكرسي وبيهدد الباقيين علشان يدوله كل الأكل. طبعا بيخافوا على حياتهم وبيوافقوا غصب عنهم، بس لأن لما الوقت بيتحرك بسرعة كلهم بيحسوا بالجوع على طول، وبتتحول المجموعة وبتبقى زي الحيوانات. بعد فترة الموديل سارة ما بتقدرش تتحمل الجوع أكتر من كده. بتروح لتوني وبتعرض عليه صفقة مقابل علبة من البسكوت بتبقى مستعدة تبيع جسمها. توني بيوافق على طول، وفي الوقت ده واحد اتسحب وخد علبة لنفسه، وفي نفس الوقت توني لف وخد بال وقعد يضرب فيه لحد ما عدمه. لكن قبل ما يخلص عليه في حد طعنه من ورا. بعد شوية المجموعة بتوصل لمكان الحادث وبيتصدموا لما بيشوفوا جريمة القتل. رغم كده والغ ما بيهتمش، بيفضل يدور على علبة الأكل اللي وقعت منه لما نزلت تحت الأتوبيس. لقى فتحة والمجموعة زقت الأتوبيس ودخلوا من فتحة التفتيش، واللي وصلتهم في الآخر لغرفة غامضة هي كمان فيها صور غريبة وأجزاء بشرية مقطوعة. وكمان بيظهر في التلفزيون البنت اللي ظهرت قبل كده كانت بتغرق ببطء جوه الكهف. بعيدا عن كل ده المجموعة بتدور على طريق للخروج. بيلاقي نفس النتيجة هنا برضو مرة تانية. بيشيلوها، بيلاقي وراها باب سري كمان بيدخلوا فيه بسرعة، وفي النهاية بيوصلوا لنفس النفق التالت وبيستغربوا ان النفق ده رطب ومظلم اكتر من اللي قبله. الاتوبيس موجود هنا كمان لكن مليان فيران وتعابين، بيكونوا جعانين جدا، وهنا برضو بيضطروا ياكلوا مكرونة بايظة. جن لما بتشوفه في الحالة دي بيصعب عليها وبتديله علبة بسكوت، لكن والغ بيكون عدواني جدا وبيطلب منها الاكل كله. لما رفضت طلع مسدس من جنبه وسرق كل الاكل تحت تهديد السلاح. بعدها بيستنتج كل ما بيلاقوا ممر بيموت واحد فيهم، وهنا بيهددهم انه هيضرب نار على واحد فيهم علشان يضمن انه هيهرب من المكان ده. تشين بيحاول يهديه لكن والغ ما بيسمعلوش، وفي المقابل بيجبر جن البريئة انها تضرب نار على تشين في كتفه. وبعدها المجنون بياخد التوأم للغرفة اللي جنبيهم وبيفضل يضرب فيهم. لما البنت حاولت تنقذ اخوها الولد المسكين المصاب بالتوحد بيبكي وهو شايف اخته بتاخد انفاسها الاخيرة، وخرج عن السيطرة وبيحاول يخنق سارة. لكن قبل ما يخلص عليها في واحد جه ضربه من ورا. المجموعة بتلاقي ممر تاني بيوصلهم للنفق الرابع واللي بيكون فيه مخدر. بعدها جن بتدخل في حالة ولادة. اما تشن وسارة المصابين بيروحوا يتفحصوا الاتوبيس، وبسبب المخدر اللي في المكان سارة بتبتدي تهلوس. بتشوف ناس حواليها خافت وجريت، خرجت في الاتجاه المعاكس وبتلاقي جثث كتير حواليها. وهناك لحظة مراية بصت فيها لقت حد بيقرب من وراها، وفي الاخر بيخلص عليها هي كمان. وفي الوقت ده تشن بيرجع لجن وبتكون خلفت ولد. التلاتة الباقيين بيمشوا قدام، لكن في الطريق بيكتشف ان الطفل الصغير مات. تشن بيفهمها انه مات. في الاخر بتخرج سكينة وبتطعنه لغاية ما يموت. الغريب ان بيصحى بعد شوية في مجمع سري، بيبان انه صحي من تجربة معينة. بعدها بينتقل لاجتماع عسكري سري جدا، وده المكان اللي بنكتشف فيه كل حاجة. جيرنال بيكتشف ان القاتل المتسلسل اللي في بداية الفيلم واللي اسمه جيمس اتقبض عليه. المشكلة قبضوا عليه في عربيته محطمة وكان فاقد الوعي تماما، ودلوقتي هو في غيبوبة. جيمس خطف ستات كتير، لكن في اخبار ان في واحدة منهم لسه عايشة اسمها سيارة. لكن المشكلة ان محدش عارف المكان اللي هي محبوسة فيه غير القاتل المتسلسل نفسه، ولأنه في غيبوبة مش عارفين نستجوبه. وبكده بيتعاون معاهم معهد أبحاث الدماغ في الدولة، وخطتهم انهم يعملوا نقل ذاكرة مع جيمس علشان يستفادوا من عقله الباطني ويعرفوا مكان وجود الضحية. امبارح معالج نفسي شاطر في المعهد اقتحم اخيرا عقل جيمس ويلاقي ادلة معينة، وبنعرف انه معالج نفسي هو تشين واحد من الجيرانات. الكوتش اكد انهم لازم يكون عندهم ايمان بتشين، لان قبل كل حاجة هو مهتم بسلامة الضحية، لان الضحية سيارة هي زوجة تشين. كل حاجة شفناها قبل كده هي جوه عقل الباطن لجيمس، لكن مهمة جيمس لسه ما انتهتش من تجربة امبارح. قرر يلاقي اول دليل من النتيجة اللي متعلقة على الحيطة ان زوجته محبوسة في مكان قريب من النهر، بس الوضع حرج جدا بسبب المطر. وهنا بيحتاج يستفيد من عقل جيمس مرة تانية علشان يقدر يلاقي ادلة تانية على مكان سيارة. الجيرنال بيقرب منه وبيسأله الاحداث ماشية ازاي. هنا تشين بيشاركوا تجربته جوه عقل جيمس
وبيفتكر التاريخ اللي شافه في النتيجة 15 يوليو 1969. الجورنال بيوضح له التاريخ ده هو نفس اليوم اللي اتقتل فيه والده ووالدته. القاتل المتسلسل في اليوم المشؤوم ده والده اكتشف ان والدته على علاقة بالسواق، وحصلت بينهم خناقة كبيرة، وفي النهاية والدته طعنت والده قبل ما تعمل في نفسها اللي مش ممكن حد يتصوره.